ضرب المغربي ورفد لي العلام تاع فلسطين. معادلة عجيبة هذه، لا غير معادلة عجيبة. البارح انا ما شفتش الرياضة المقابلة، والله ما شفتها، بصح ندخل على اليوتيوب نلقى الناس تجري رداف بعضها والدمومات وكذا. انما فتنتم به، انما فتنتم به. هذا واش رانا نعلموا في ولادنا. يا فرحي يا فرحي يا فرحي، واش رانا نديرو على جال سطلة وعلى جال كاس العرب؟ واش من العرب يا خليتو فيها عرب؟ واش بالعرب؟ البرة ما تثقبوهاش البرة. سبحان الله، لما الانجازات ما كاش ولينا نفرحوا باي انجاز. ان شاء الله اذا شفنا ولادنا ضاربوا. اقعد يا وليدي اقعد، وما يهمنيش شكون بدا وشكون ختم وشكون ولادنا ولا ماشي ولادنا. جاوبوا، خفتوا تقولوا هذا نيون. ولادنا ضياف عندنا، نقبلوا احنا على ولادنا اللي هكذا 17 سنة. شنو نديروا؟ عقولنا اللي نجي في الخطبة ناكل في لحمي ونبكي على الامة، ومن بعد دير لي مقابله يتقاتلوا فيها ولاد الاسلام. واش خليت من قدوة للعالم اللي راه يشوف؟ العالم اللي راه يشوف واش يشوف؟ يشوف الدمومات. ياك حنا قرينا في القران وخاتمه مسك. هذا هو المسك. ما عندناش قدره نصافحوا بعضنا يا ناس، ما عندناش قدره نسلموا على بعضنا. واش رانا نبثوا في الاجيال؟ فهموني السم هذا اللي رانا نديروه. كاش واحد يرجع لبلاده ويحب الجزائري؟ ربي يقول انما المؤمنون اخوه فاصلحوا بين اخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. ما نعرف الى الكبار راهم غالطين، الى الصغار راهم غالطين، الى رانا متفاهمين كاع باه نغلطوا. من بعد العلماء يهضروا والدعاة يهضروا والائمة يهضروا، يا جماعة خافوا ربي، هذو شعوب مسلمة يا جماعة، يا جماعة ان الشيطان قد يئسه. الحديث جبناه مليون مرة. ان الشيطان، هكذا يقول لكم حبيبكم محمد صلى الله عليه واله وسلم، ان الشيطان قد يئس ان يعبده العرب في جزيرتهم، ولكن لم ييأس من التحريش فيما بينهم. حبيتوا الشيطان يوقف هكذا ويقول لكم شفتوا كي كلخت لكم كنتوا فرحانين، شفتوا المقابلة، اشعلها مني هي، اشعل، اضرب المغربي ورفد لي العلام تاع فلسطين. معادلة عجيبة هذه، لا غير معادلة عجيبة. لا، انا دوري انه نذكرك باللي هذاك خوك، هذاك خوك. كان الزوج هكذا يقبضوهم يعتذروا لبعضهم ويجيبوهم وكاع ولاد الاسلام 17 سنة، زيدوا جيبوا لنا تاع 15 سنة يزيدوا يا ها. من بعد كاش نهار تشوف طفل صغير هكذا هذوك تاع الروضة جايين يديروا مقابله ويزيدوا يتضاربوا باه نكملوا عليها، نكملوا عليها. جيبوا لنا même الصغار تاع الروضة.